ميزامي الزلف اللون، مرحبا بكم في اوسيون مسيبة. اليوم جيتكم بغوسات جديدة اللي وعدتكم بها البارح، اللي هي الايس كريم بثلاثة اذواق على طريقة سطوالي، الكلاس دو سطوالي كما قلت لكم البارح. والمقادير هي نسحقوا كما قلت لكم بثلاثة اذواق، ذوق فاني، ذوق شوكو وذوق فريز. Qu'est-ce qui diffère برك c'est les extraits et le flan bien sûr. كيما فاني لو غو فاني نسحقوه باطا تاع لو فلان فاني مع 6 مغارف كبار تاع لا شانتيي اون بودغ، نزيدو نسحقو 3 مغارف كبار تاع الحدا et bien sûr la vanille اللي عنده في ليكيد ولا اون بودغ. pour شوكو نسحقو تاني 6 مغارف كبار تاع 6 مغارف كبار تاع لا شانتيي اون بودغ، نسحقو 3 مغارف كبار تاع كاكاو لو كلير يمد الريحه مليحه، ونزيدو نص مغرف كبيره تاع لو كاكاو الناك، من بعد نفهمكم وعلاش. ونزيدو نسحقو تاني لي بيبيت دو شوكولا في البلون اي في المارون، مخلطين فيهم لو كلير اي لو فونسي et le paquet تاع فلون شوكو. et pour le goût fraise aussi et l'ahda bien sûr 3 cuillères à soupe. et pour le goût fraise aussi la même chose، يعني قلت لكم qu'est-ce qui diffère c'est le goût تاع le flan et les extraits. نبداو بسم الله. في لو goût تاع فاني نديرو لو باكي ديالنا، كما قلت لكم ان سول باكي. شوفوا كما هاد لا غوسيت اللي عطيت لكم لي زانغريديون، يعني اللي يتبع المقادير تكون ليسونسيال كو تكون ا كونديسيون تكون مضبوطه، vous allez la réussir والله العظيم غير تخرج لكم كيما اللي تاكلوها برا. شوفوا تاكلوا تزيدوا تاكلوا تزيدوا تاكلوا وتقعد لكم خص غير تقعدوا خص غير البحر يقابلكم نسمه البحر باش تحسوا بليك صح راكم تاكلوا برا. سينون سي اون غلاس تاع برا 100% اللي تاكلوها في سطوالي. لو غو ديالها هذاك هو كيما قلت لكم هنايا. راني درت 6 مغارف باكي تاع لا فاني لو فلان، 6 مغارف عاملين 6 مغارف كبار تاع لا شانتيي اون بودر، زدت لا فاني لو كو تاع فاني اكستري دو فاني 6 مغارف كبار تاع الحدا تاع بلوتو تاع لا شانتيي، ونزيدو 3 مغارف كبار تاع الحدا. وهنا واش نسحقو تاني في هاد لا كريم ولا ايس كريم ولا نسحقو بيان سور الحليب. شوفوا بين هاد 3 ليغو نسحقو لتر ونص، يعني كل شاك غو عندنا نص لتر. راني دايره 3 مغارف تاع الحدا، 3 مغارف كبار. كيما هنا راني قصت الحليب نص لتر. وشنو نتوما واش ديروا في نص لتر هذه فرغوا انكا ربع فرغوه ديروه في لو ميلونج. تشوفوني عندها لو باتور، انا جو مفو كاش با انايا ولا غير جي سوفير انا جبرك باش نوريكم. كاين ناس اللي ما عندهاش لو بيتران، سيت بالباتور ديالي خي قلت لكم دارها بيا مع لو كونفينمون تكسر لي فوي واحد ولا غير جي سوفير به. مالغري كيو هكداك سيت ندير معكم، قلت جفي ايسيي ندير باش يشوفوا برك يعني الطريقه كيفاش. مي تعبني بزاف بديت نطلع فيه مي جاني واعر كيما راكم تشوفوا بفوي واحد ديجا بزوج. وشفتوا كيفاش شغل نطولوا شويه، نقعدوا واحد 10 مينوت وحنا نطلعوا في لا كريم باش تجينا يعني باش يجينا لو ريزولطا. شوفوا كيما راكم تشوفوا هنا بعد ما بربع لتر هذيك، شوفوا كيفاش ولات كريموز.
من بعد الربع اللي يقعد من نص لتر ديالكم تبداو تقسموه على زوج، طلعوه شغل كيما كنطلعوا لا مايونيز بالزيت، كيما كنطلعوا لا مايونيز نديروا لها الزيت بشويه هكذا. يخي فرغنا من نص لتر ربع درناه داخل لو ميلونج، شفتوا كيفاش ولا كريمو. من بعد هذاك الربع اللي قعد لنا هذا نزيدو فيه بشويه ونطلعوا فيها واحد 10 مينوت حتى وين تتكليغسي لكم دوك تشوفوا كيفاش تولي. بون انا كيما قلت لكم هنايا ما حبيتش تطلع لي ديفيسيلمون بالفوي واحد، سفريت به من بعد درتو في البيتران. الله غالب سمحوا لي، مي بصح راني وريت لكم يعني ابوبري نورمالمون راكم خديتو نظره على كيفاش نخدمو كيفاش نطلعوها. حبيت نكوبي برك هاد لو مورسو اكسبري على جال باش تشوفوا كيفاش القوام ديالو كيفاش ولا بعد ما كملت هذاك لو ان كار اللي قعدنا من نص لتر. انا نطلعوه كيما لا مايونيز. هذا هو سر نجاح هاد لا غوسيت. شوفوا هنا بعد ما درت باسكو قلت لكم سوفريت بزاف به درتو في البيترا. شوفوا كيفاش تولي كلير بعد ما كملت الحليب هذاك شويه. قلت لكم لازم تفرغوا الربع الاولاني ولا اكثر من ربع عادي باسكو سي دي كريم يعني لو ميلونج اللي درناه ما تخافوش طلعوه بالفوي يطلع لكم كي تشوفوه كريمو. راكم شفتوا في لي فوتو كيفاش. من بعد الربع هذاك اللي قعد لنا راكم تخلطوا بالباتور وتفرغوا شغل كي راكم تطلعوا في لا مايونيز وتزيدوا لها في الزيت هكذا. هذه راكم تطلعوا في لا كريم وتزيدوا لها في الحليب تولي لكم هكذا كلير. دوك تشوفوا القوام ديالها وين نحبسوا. شوفوها سي بون طلعت لنا خلاص ما تسغطش كامل ولات كريموز. هايليك بالعاني وريت لكم هكذا باللو فوي هذاك تاع لو بيتران باش تعرفوا القوام ديالها. شوفوا كيفاش تجي كلير ميم في لا كولور تتكليرسا. شوفوا لا غير تبعوا غير كيفاش يقولوا بالعربيه المقادير ليسونسي كو تبعوا المقادير اي لي ميزور اكزاكت vous allez la réussir بربي ان شاء الله. هنايا واقد غلطت لصقت نوتر مورسو تاع حتى ما راني نشوفها. بون هذيك درتها دون دي بواط وكدا ودرتها في الفريغو. هنا نولو لو غو فريز تاني لا ميم شوز. نديرو لو باكي تاع لو فلان ديال لا فريز نزيدو 6 مغارف كبار تاع لا شونتيي اون بودر ونزيدو 3 مغارف كبار تاع الحدا ونزيدو ليكستري دو فريز. يعني ننصحكم تشرو هذوك تاع القرع تاع 10000 وتسحقوهم يعني بزاف يمدوا واحد لو غو بزاف شباب بزاف هايل. نوريك درت لا ليكستري دو فريز ونزيدو نفرغوا لها كيما انا موالف نخدم يعني بمي غوسيت تو ما نخافش. انا درت اكثر من ربع خليت غير شويه برك واحد الانتيير ثلث كيما يقولوا تاع باش نكمل نطلع لا كريم ديالنا. انا فرغت شويه من بعد زدت نخلطوه بون نتوما بلو باتور.
نتوما كي تشوفوا شدت روحها تماك تبداو تزيدوا 4 لتر اللي قعدت لكم، يعني اونتو شاك كو نسحقوا نص لتر. قلت لكم في هاد لي 3 لي كو لي 3 كو درنا 3 اذواق، درنا لتر ونص. هاي ليك شوفوا كيفاش تكلي خصها كي تبداو تزيدوا في الحليب بشويه. نتوما راكم تخلطوا بالفوي كيما شفتوا مع الاول في لو غوفاني. كنت نخلط بالباتور بيدي بلا دوات اي لا غوش، نزيد لها بشويه الحليب. شوفوا هاي ليك حتى وين تشوفوها ولات كريموز سي بون، شاده روحها لا كريم، ولات مدت ميم اون بيل كولور، يعني في الفاني في الشوكو ولا في الفريز، يعني نابورت كيل كو اللي حبيتو ديروه هكذا يجيكم. اللي كنا درتها في لابواط دو كونجيلاسيون. شوفوا برك كيما لو ياورت غلاسي اللي عطيتكم لا فوا باسي، قلت لكم لازم تغطيوه افيك دو بابيي فيلم ولا بابيي كويسون، من بعد باش ديروا تغطيوه. شوفوا كيما اذا عندكم لي بواط دو كونجيلاسيون هكذا تاع يشدوا مليح يغلقوا ما يدخلهمش الهواء باش ما تجيكمش هذيك لاكوش تاع لي كلاصون هذيك معلي كيما دير لي بواط دياولي ما يدخلهمش كامل الهواء، من بعد تشوفوا ما فيها حتى عفسه تاع لي كلاصون من الفوق، علاش باسكو الغلاق تاعهم بيان. واذا خفتو تاع يدخلهم الهواء وكذا دو بريفيرونس ديروا له اون كوش، غطوه بساشي دو كونجيلاسيون، سبقوا له ساشي ولا يعني هذه اللي ما عندهاش بابيي كويسون تسبق لها ان ساشي ودير الغطاء تاع الباطا ديالها. هذه يعني ما بين قوسين. بون هنا نولو لو غو تاع شوكو ثاني لا ميم شوز، باكي تاع الفلون شوكو زدتلو 6 مغارف كبار تاع لا شونتيي اون بودر. وهنايا نولو لو كاكاو. لو كاكاو درت هنايا 3 مغارف كبار كاكاو، هذاك لو كلير تاع الميزان بيان سور، فيه لي مد ريحه مليحه. من بعد انا زدتلو نص، واش قلت لكم زدتلو نص مغرف كبيره تاع لو كاكاو ناغ هذاك الفونسي باش يمد لنا شويه لا كولور، يمد شويه شفتوه غير هو مر، يمد واحد لو غو بين هذاك لو ميلونج ما نقولكمش. صدقوني والله غير جا خير من تاع برا، البنه تاعو خير من تاع برا. سيوه ورجعوا لي بالخبر. وانا تاني انا نعطيكم لا باز وانتم ما عليكم غير الاختيار، كل واحد يدير واش اللي متوفر عنده في البيت. فوالا هذه هي، انا خدمت بواش عندي في الدار وانتم تاني سي لا ميم شوز. واش عندكمش 6 مغارف شونتيي ديروا 3 مغارف شونتيي، عندكمش هذه vous pouvez la remplacer par autre chose. اللي ما عندهاش زبده elle remplace كاين دي روسيت tu peux remplacer l'essentiel c'est du gras بالزيت، فهمتوني؟ ماشي لازم هذيك الحاجه، ما كاش هذيك الحاجه ما نديرهاش. هنا زدت 6 مغارف وسط كيما قلت لكم بنص مغرف تاع لو كاكاو ناغ مع 3 مغارف كاكاو هذاك لو كلير بيان سور هذا تاع سون سكر تاع الميزان. هادو كامل تشروهم تاع الميزان، كل واحد يشري والله غير هاد لا غوسيت فوزالي ايكونوميزي فوتر ارجون ا 100%. تسيوها تجربوا هاد الوصفه ورجعوا لي بالخبر. ما تزيدوش كاع تاكلوا لا كريم تاع برا، ما تزيدوش كاع تحوسوا عليها. تشرو يتباعوا بون، تشرو لي زيكستري بيان سور، تشرو تاني لي صوص هم يتباعوا تاني بالاخر يعمروا لكم قيس 10000. ما تزيدوش كاع ما تحطوا كاوكاو، تقدروا تشرو قيس 5000 10000 تحمصوه وترحيوه تخبوه في ساشي دو كونجيلاسيون ولا دون اون بواط دو كونجيلاسيون. كل ما ديروا اون كلاس تجبدوا كلش راه واجد، لا غير كلش واجد. وما كيما قلت لكم ما تزيدوش كاع تحوسوا على لا كريم تاع برا.
كيما هنايا راكم تشوفوا درت كيف كيما قال واحد كوبيي كولي في لا بريباراسيون. 4 لتر هذيك فرغتها، من بعد كي شفت لا كريم بدات شدت روحها زدت هذاك الربع اللي قعد. هاي لك تبان لكم، تبان يعني وقتاش تحبسوها. هاي لك ما حبيتش نطول عليكم بزاف لا فيديو هكذاك، ولا غنجي كوبيت بزاف حوايج، مي كاينين لا حوايج اللي لازم تشوفوهم، ما نقدرش نكوبيهم. وهنا لي بيبي دو شوكولا كما راكم تشوفوا. بون نتوما ما تشوفوش على راني نوري هنا في لي بواطيتو، راهم يتباعوا، قالوا لي يتباعوا بالميزان، نتوما شرو بالميزان. شوفوا يمدوا واحد البنه، واحد اللي يحب شغل يقرمش شي حاجه هكا كي ياكل حاجه شغل تجيه كروستيونت، كيما لا كريم هذه تجي كروستيونت، شغل راكم تاكلوا في لا كريم او ميم طون تقرمشوا في حاجه. صدقوني واحد البنه درت هنا في الشوكو، لي بيبي دو شوكولا درت شوكو مخلطين كيما راكم تشوفوا في النيغر في لو كلير، وعندي تاني في الشوكولا هايليك في شوكولا بلون. هانيك ابين برك بلا سباتول تخلطوها ابين، مدوا واحد لو غو ما عندي ما نحكي لكم. شوفوا الله يبارك، نص لتر حليب و6 مغارف كبار برك تاع لا شونتيي مع 3 مغارف في اللحظه. شوفوا الله يبارك واش خرج لي في الفاني في الشوكو. شوفوا كيما قلت لكم تاكلوا وتزيدوا تاكلوا الله يبارك وتشبعوا. ما حنبابكم تروحوا تاكلوا برا بوله وحده برك ولا 2 بولات تروحوا تخلصوا 60 70 الف غير على جال اون فيرين ولا اون كوب وما تشبعوش ميم با. ديروها في ديالكم اون فامي والله يبارك كيما قلت لكم تاكلوا وتزيدوا ويزيد يقعد لكم. فوالا شوفوا هنا راني نوريكم على لي كلاصون هذوك اللي يجوا من الفوق ما كاش باسكو مغطيه لي بواطي تاوعي الغطا تاعهم لو كوفركل تاعهم يتنغلق مليح. وانا حبيت نوري لكم برك يعني اللي حبت بيان سور ولا اللي يحب، كاينين مام رجال اللي يطيبوا بيان سور، اللي يحب يشري لا شونتيي هاد لا مارك بزاف هايله، يحب يشري على جهه يعني اللي يقدر، اللي ما يقدرش يشري بالميزان بيان سور، واللي ما يقدر اللي يقدر بلوتو اللي ما بون تلفت لي سمحوا لي اللي ما يقدرش يشري غير قيس جيبو، يشري كل ما يسحق يشري بالميزان. صح واحد كيطلع الحساب تاعو كل ما يدير حاجه يشري 10,000 20,000 وكذا بولحان وطراه في الفايده، واللي رايح يشري مسكين ماشي في الفايده اشاك فو يحط 10,000 20 30,000. كيما انايا هاد 3 تاع لي زانغري تاع لي غو شريت قيس 30,000 لا شونتيي اون بودر، 30,000 لا شونتيي اون بودر جاوني سوا 6 مغارف 6 مغارف قعدت لي مغارف كبيره. مي هاد هاد البيدون تاع 2 كيلو هاد لا مارك هايله بزاف بنينه باسكو كاين لا شونتيي اون بودر لي شويه برك ماشي حاجه في البنه، هذه بزاف هايله تاع 2 كيلو خلصتها 130,000 و2 كيلو الله يبارك. كل ما نسحق ندير نعمر منها على جهه. فوالا هذه هي بون. هنايا شوفوا كيما هنا جاني ساهل كيما لو ياغورت كلاصي هذاك جاني شويه واعر تعمر باسكو شغل جوست خرجتو عمرت. مي شوفوا فيه هذا خليته واحد 5 دقائق وجا فريمون كريمو بزاف كريمو. بون عن المغرف كيما قلت لكم اللي عنده يكوير هكذا، اللي ما عندوش عادي جدا يدير بالمغرف تاع ماكله يعمر نورمال. وشنو شوفوا كيما لو غو هذا تاع فريز راحت لي حاجه. انا كي بديت ندير في المونتاجيتو باش تفكرت كيما نتوما ليكستري دو فريز كي تبداو تحركوا فيه قبل ما ديروه في لابواط واش ديروا تجبدوا من اكستري دو فريز ديالكم ارميو شويه لداخل مي بصح ما تخلطوهش مليح ابان شغل ديروا له لو زيغزاغ فهمتوني، ولا حبيتو ولا في لابواط دو كونجيلاسيون ديالكم ديروا له لو زيغزاغ باش كيت ولا صوص فريز
باش كي تعمروا كي تبداو تعمروا كيما راكم تشوفوا هنايا في لي فيغين ديالكم ولا في الكيسان ولا شغل يجيكم هذيك لا كولور تاع الصوص رايحه في الغوز، رايحه شويه روج شغل يعني بور كاسي لا كولور. فهمتوني؟ فوالا هنا هاي ليك الشوكولا ديالنا. مع لي بيبيت دو شوكولا قعد هكداك بزاف جات بنينه ومع مقرمشه مع لو غو تاع لي صوص مع التقرميش تاني تاع الكاوكاو. والله واحد البنه قلت لكم خصت غير نسمه تاع البحر نقعدوا مقابلين البحر وناكلوا. بون كيما هنايا اني درت كان عندي حبيبه بنان جاتني ليدي تاع بانانا سبليت. بانانا سبليت وشنو هنايا كيما قلت لكم الحاجه لا ديكو سي ادوار كل واحد كيما يحب يدير لا ديكو تاعو. هنا عندي كاوكاو محمص وملحي رشيته من فوق. كيما قلت لكم لي صوص تاع واسمو تاع لي كلاص ولا تاع ديكوري بهم الاخر راهم يتباعوا دوكا ميم يعمروا لكم باسكو كاين هذوك الكبار كيما قلت لكم كاين قراعي هذوك الكبار نتوما تقدروا تعمروا قيس 10,000 يعني لي غو اللي حبيتو الذوق اللي حبيتوه اللي تستعملوه بزاف او ليك ديروهم تفرحوا بهم العائله ديالكم ولادكم بوكو بلوس ياكلوا حاجه نقيه في الدار ما تخافوا يمرضوا ما والو. وشنو يعني كل ما تحب توجدوا لهم تعطوا لهم لي كلاص توجور كاس ما قدام لا فيغين ولا الكاس اللي ياكل فيه لا كلاص جوست يكمل لا كريم ديالو كاس ما نورمال لازم يشربوا باش هكذا على بور ايفيتي الكراجل. راكم على بالكم يعندو دراري كيفاش الصيف ويزيد لونجين هذاك هو الحساب. بو هنايا غوفاني انا درت له صوص سيترون جي ايمي جاها واحد لو غو اكسترا لا كلاص تاعنا تاع شوكو درتها بالصوص تاع البندق. شوفوا لانها صوص تشري صوص بندق ولا حبه صوص كراميل ولا حبه صوص شوكو عادي جدا. انا درت بلوغو تاع البندق. انا واش عندي نكذبش نزوخش عليكم انا شريتهم من قبل كانوا عندي عامليك فريز درت لها صوص فريز ديالها بيان سور. اي بانانا سبليت اللي حبي يزيد لها لا شونتيي يزيد لها لي عباكم والله غير جات كيما تاع برا 100% تاع لو غو تاع برا خصتها غير شويه لا شونتيي هذا ما كان. انا درتها في السامبل اللي حب يزيد لها لا شونتيي من الفوق يزيد لها لا شونتيي مي جات بزاف بنينه دايوغ طاحوا عليها. فوالا هذه هي الوصفه ديالنا تاع الايس كريم ب3 اذواق على طريقه السطوالي. انا سميتها هكذا باسكو لو غو تاعها كيما تاع السطوالي بالك ميم بلوس بالنخ ما خير. وان شاء الله تعجبكم وتجربوها وان شاء الله ما طولناش بزاف عليكم ما كناش تقال كيما قال واحد ما تقلناش عليكم بزاف. ان شاء الله من اليوم ما تزيدوش كامل تروحوا تاكلوا لا كريم في الصوالي تولوا تخدموها بليتو في ديالكم. فوالا ميم لو بانانا سبليت لا ميم شوز تخدموها في ديالكم.
هذه هي ميزامي، وإلا عجبتكم الوصفه ديالي ما تنساوش ديروا لي لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس وديروا لي كلمه تو وباش يلحقوكم كامل لي فيديو. كما قلت لكم اللي عندها ولا اللي عنده كاش اقتراح ولا حاجه نبدلها ولا نزيدها في القناه ما عليه غير يخلي لي كومونتير. فوالا هذه هي ديسي لا تهلا في رواحتكم. نخليكم مع هاد لو ميلونج تاع لي كولور شابين. يا ربي